مش قادر انطر تحط كل الصور على انستغرام، مش قادر انطر تخبر كل الناس عن هالمتحف الرائع. Natural History Museum is a must visit. قبل ما اخبركم عن ال Natural History Museum، خليني اخبركم عن المتاحف بابو ظبي. اول شيء نحن بال cultural headquarters، ومن بعد ما زرنا the Abrahamic Family House، وبعد ما زرنا اللوفر، وبعد ما زرنا teamLab Phenomena، بعد ما عملنا الشيخ زايد Museum، بس هيدا شيء روعه. قبل ما نحكي عن هذا المتحف خلينا نحكي عن المتاحف. Perfection، architecture، design، colors، lighting، sound، temperature، everything perfection and professionalism. قدروا ابو ظبي تعمل متاحف العالم بمحل واحد هون وبهالمنطقه كلها سوا، المنطقة الثقافية السياحيه. لا شغله كثير مهمه. okay، خلينا نحكي عن هذا المتحف. رائع، unexpected. اول شيء من برا design، علبة بيضاء كثير كبيرة عليها شوية خضار، not expecting what's inside، and then بتفوت لجوا، اوف، ال lighting، الالوان، الموسيقى، الاصوات، الحيوانات تضحكوا محل لمحل، replica تبع ال dinosaurs as if هلا يعني كانها عظمه مضبوطه. And then you go around along من محل لمحل لمحل، من اوضة لاوضه لاوضه. Wow، واحد بيسال حاله طب okay، شو بعمل انا بهذا البلد اذا عندي اولاد؟ انا بقول لكم انه مش عم نلحق نعمل اشياء مع اولادنا قد ما في اشياء تنعمل. فهلا بهيدي الفرصة must do، ضروري تجيبوا اولادكم. فرصة مع أولادكم بهذا الموسم، في واحد يضل هون ويبرم قصص ويتعلم اشياء رائعة. Natural History Museum is a must must do. This is one heck of a museum. من اوضة لاوضه لاوضه، كل ما تفوتوا على hall بتقولوا okay هذا اكبر واحد، خلصنا. عندما بتفوت على hall اللي بعده، and then hall اللي بعده، من ضوء على عتمه، the whole journey transported as if it was real. واهم شغله، الحيوانات معمولين كانه قدامكم وبده بعد ناقصه يتنفس. Super good replica، premium quality art. Wow wow. بعتقد هذا المتحف مش بنعمل له دعاية كفاية عالمية الناس تعرف فيه. واحد من احلى المتاحف اللي يمكن نحن زايرينه عائليا. بترجع عليه على رواق مع اهلي ومع اهل مرتي ومع اصحابنا، لانه زيارة واحدة ما بتقدم. Thank. اذا بيقولوا كل سفره بتسافرها كانك قريت 10 كتب، بدي اقول لكم انه جوا سفره، سفره كانك قريت 10 كتب، كانك تعرفت على كل النباتات بالعالم، كانك برمت على حضارات. متحف من اروع ما يكونوا، مشغول كتير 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 صح. so, حضرتوا الفيديو، برمنا فرجيتكم قد ما بقدر، بس ضروري انتم وعائلتكم تجوا تزوروا.